كتير مننا بيجيب ورق العنب الجاهز وللأسف بيترمى وما بيعرفش ان هو يظبطه. في خطوة مهمة جدا لازم تتعمل قبل ما يبتدي عملية السوا. في الفيديو النهاردة هنوضح النقطة دي. نصلي على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام ونبتدي معاكم الوصفة خطوة بخطوة. هو بيكون على النحو ده ايا كان النوع اللي انت جايباه، بس بيكون طريقة الحفظ وطريقة الاعداد واحدة. الضغطة دي احتفظي بيها لو انت هتستخدمي البرطمان مرة تاني، ان انت تحتفظي بيه باي حاجة او ان انت هتخزني في اي حاجة. للأسف الخطوة اللي بتتاخد انك بتيجي ورق العنب بالشكل ده وبيتشطف بيتلف على طول، فبالتالي لما هتيجي تاكليه هتحس ان هو وحش جدا، وفي الفعل هو بيكون وحش. الخطوة دي عشان ان انت تستبعديها وتعرفي انك تستخدميه صح، هتعملي كل الخطوات كالآتي. هتخرجيه من المية بتاعته لمية نضيفة، يعني مية جديدة من الحنفية. هتخرجيه من هنا لهنا وهتخرجيه من هنا لهنا. هتكرري العملية دي 6 ل10 مرات. الامر مرهق شوية بس صدقيني بيفرق معاكي جدا في الطعم. انا هنا كررته لكم في الفيديو 3 مرات بس، هو انت ما تكرريه بشكل مستمر بيكون الطعم في الاخر اجمل بالشكل ده. وهنيجي هنا بقى نعامله معاملة الورق العنب الفريش. في حلة على النار ومية، معلقة ملح وليمونة كاملة. والخطوة دي برضو كمان انك تتخلصي من المرارة بتاعته مهمة جدا. المية ما تغلي معاكي هتاخدي كمية من ورق العنب وتبتدي ان انت تنزليها في المية بالشكل ده. مش هيكمل معاكي دقيقة، يعني ما تسيبوش في المية كتير. بمجرد ما تنزليه تحس ان غلى شوية تقلبيه ترفعيه بالشكل اللي انا موضحاه في الشرح. وبتكرري طبعا العملية في باقي الاوراق كلها اللي عندك على نفس النحو. انت كده بالخطوات دي بتستبعدي تماما المرارة، بتتخلصي من المادة الحافظة، بتستخدمي ورق العنب وكأنه فريش. هي كده خلاص. تبتدي بقى ان انت تحشي بالطريقة العادية التقليدية. انا مش هنا الفيديو مش شرح الخطوة، ولكن هي مجموعة مثلا من البقدونس، اللحمة، البصل، الطماطم، المجموعة من البهارات، ايا كان البهارات اللي انت بتستخدميها. ولكن الفكرة في الفيديو ان انا مش بعلم طريقة اعداد ورق العنب لان ده عايز فيديو منفصل، ولكن احنا بنتخلص تماما من فكرة المرارة الموجودة في ورق العنب المعلب. خدت معاكم الجزء ده من جزء الدولمة اللي احنا سبق ونزلناه فقط بس عشان اوريكم في الاخر انت ازاي بتلف ورقة العنب. بتكون على النحو ده تمام. بتمسكها كده الورقة الخشنة من جوه، يعني بتلف على الطبقة الخشنة من جوه والناعمة من بره. والطريقة بتكون بالاعداد بالفيديو كده بالظبط. شايفين بيتلف بسرعة، بس انت عشان تسهلي عليك الامر بتلفيه بقى، بتفردي الورق كله على مسافة كبيرة او على مساحة كبيرة، وبتبقي تلف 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 تلف. بلاش فكرة ان ورقة دي بيكون كده بالشكل النهائي. طبعا بترصصيه بالطريقة اللي انت متعودة عليها او اللي انت بتجتازاها. هو عامة مش بيفك معاكي لو انت عاملاه صح وعاملة المرقة بتاعته بطريقة مظبوطة، استحالة ان هو يفك معاكي. وبتضيفي المادة الدهنية عادي جدا، وبتضيفي المرقة، بتضيفي الشوربة بتاعته، مفيش اي مشكلة. وبكده اكون انا شرحتلك ازاي ان انت تتخلصي من المرارة وتعدي ورق العنب المعلب كالجاهز. لو وصلت معايا لنهاية الفيديو شكرا جزيلا لك، والى لقاء جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.